اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. مع فيديو جديد بعد غياب طويل جدا جدا جدا، وفيديو جديد على الفراخ البيضة في عز الحر. يعني احنا دلوقتي داخلين على شهر 7، والفراخ زي ما انتم شايفين كده بتلحلح. طيب دي دورة فراخ جديدة، دورة فراخ بيضة. والنهارده اول يوم مش جايباها النهارده، لسه استقبلتها على ايه. هقول لكم النهارده انا استقبلت الفراخ دي على ايه. فراخ يعني في عز الحر فعلا، احنا دلوقتي امتى؟ احنا دلوقتي الساعه 2 الظهر، يعني حر يعني. طيب انا هقول لكم دلوقتي هي المكان انا جهزته، لكن في اضاءه لا، انا مش مشغله حتى ولا لمبه بيضاء، بس انا بشغل بالليل لمبه حمراء. ليه؟ لمبه 100 اهي، دي انا بشغلها بالليل. ليه؟ لان اكيد ان درجه الحراره بتنزل بالليل، يعني بيبقى الجو فيه طراوه، فيه نسمه. فالفراخ دي عايزه درجه حراره 35. بالنهار ممكن تحقق ال 35، لان درجه الحراره بره معديه ال 44. جوه البيت ممكن تبقى 35 واعلى كمان. طيب بالليل بقى اكيد درجه الحراره هتنزل 100%، درجه الحراره هتنزل، فانت لازم تشغل لهم اللمبه الصفراء دي، لمبه 100 بس. يومين 3 بس في الاول كده، في اول الفراخ ما تبدا انها تعرف الاكل والميه فين، تمشي عليهم عشان ما تتكومش جنب حيطه او يعني تبرد شويه. بس بعد كده ممكن تشغلي اللمبه بيضاء عادي بالليل، وبالنهار مفيش، بالليل بس عشان ايه؟ تاكل. طيب الفراخ دي انا جايباها النهارده اول يوم. الفراخ دي استقبلتها على ايه؟ استقبلتها على ميه بسكر، بس يعني كتر السكر في الميه شويه. يعني مثلا هحط لهم رتل ميه، حط لهم فيه حوالي 10 معالق سكر. كتير؟ لا مش كتير، لان الفرخ الجاي اصلا مفيش فيه روح، زي الطفل بالظبط، عايز حاجه تقويه، عايز حاجه تديله طاقه، عايز حاجه مسكره، يعني سكر عالي. يعني الفرخ جاي مفرهط فعلا حرفيا من الحر. طيب اديت له، استقبلته على ميه بسكر دلوقتي حالا، واديت نزلت له العلف. علف ايه؟ علف تسمين 24%، زي ما حضراتكم شايفين اهي، تسمين 24%. ده علف تسمين، علف سمسم تسمين 24%. طيب انا حاطه العلف على الارض. ليه حاطه العلف على الارض؟ لان الكتكوت بيحب مطرح ما يمشي يلاقي علف، يعني حط له العلف على الارض. شوف انا حاطه كرتونه على الارض وحاطه عليها العلف زي ما حضراتكم شايفينها، كرتونه على الارض وحاطه عليها العلف. ليه؟ لان الفراخ بتحب تاكل من تحت رجليه، الفرخ بيحب ياكل من تحت رجليه. هياكل مسافه ما يتعلم يوم واتنين، يتعلم ان هو يعرف يروح هو على الاكل والميه لوحده، خلاص حط العلف في علافات وعاده او باقي التحضير. طيب عايزين ايه بقى؟ كل شويه عايزين حد يفكرهم، حد يصحصحهم، حد يقول لهم، يهشهم، يقول لهم مكانهم، ما يخليش الفرخ يركن. عشان الفرخ مسافه ما ينزل على الارض ياكل، تبدا الحويصله بتاعته تشتغل، تبدا المصارينهم تشتغل، يبدا ياكلوا، يبدا يحولوا من اول ساعه نزلتهم على الارض والفرخ يبدا يحول. استقبلتهم على ميه بسكر، وحطيت لهم علف 24%، حطيت لهم على الارض زي ما انتم شايفين. السقايه واطيه، حطها على بلاطه صغيره جدا سيراميك، بحيث انها ترتفع عن الارض عشان خاطر صدر الفرخ ما يتبلش زي ما حضراتكم شايفين. طيب بعد كده هنعمل لهم ايه؟ بعد كده بقى ان شاء الله هنزل لهم دواء الاستقبال. دواء الاستقبال ده عباره عن مضاد حيوي معوي مع فيتامينات، فيتامين الف د 3 اهي. ده بيكون من عند اي دكتور بيطري، من عند الدكتور اللي انت جايب منه الفراخ، من عند اي معمل تفريغ فيه من دواء الاستقبال ده، اللي هو الف د 3 هي فيتامينات ومضاد حيوي معوي. لازم عشان درجه الحراره عاليه لازم تنزلي لهم دواء استقبال. مش تقول لا هحط لهم عسل، لا هحط لهم ميه بسكر، لا ما ينفعش، لازم تنزل لهم دواء استقبال. يا تعملوا لايك للفيديو وما اشتركتوش في القناه، اشتركوا وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.